جنا دستا نزي ملكتهم هزر لبلد صحف كقرولنا يومه دحرة الصحف حساب رئيتو كنهينا عدل نكور مكتل كنتبا أي تجدنا دستا يهبله يرو لله خناتات مسرت جيرو قد ما خلت سمون مع خلاكم يتودوا حوحات مس من نواح سلطان جزام محدار تدحاحيزو كاف تفلالي أكلات ممارستات قريواتهم 4 ممارستات كافتم 4 ممارستات كاف تفلالي أكلات الغرو بزح حساب تلعيلو بزحون مميت تغيرلو اتمع خلا كوميتي ودونا ودو حوحات كافتم 4 ممارستات اتحاده جزام محدار نمتياش تواهيلو كاو سروحو توظيفو صنحه استمرص ابيات بنقرنا نابوتو يملس لبل بمولو دمص اصديقو وي زما خلا كوميتي بمولو دمص لصدقو كاو كلل كساب طابيا بب درجو لولو امرارحه بب درجو لولو بب وداو هم كتمنا تري وردا امرارحه اتسند كاو المصل على جميرنا سنة تنايو ريتو تواهيوه بحطة ملك عقاريواتهم عدلا يلبها من لا شغل لا توامط يوميو بمقصال نايوالو الدب نايهزوي وزتا لا كايدنا مسيناينا أفتما خلا كوميتي لصدقو سند بغصر 16 قصل دحازي 16 قصل دحازي اتلوم عنت جن ملا تجراي التي عشرة سلستي تقلال لأوال بيت مخري اتل صادقة سند كن ما يطلو حساون كن هولو أمود داتا بيدنا الراجزنا له النفلا ليلو علتيو ناو سروحنا من ملاس بآية مخري وردا كتمان طايان بيت مخرن نزم محل على فوتساني حتصر ما بقسي ما أتو اللو ما بقسنا تتاتو اللو هزو تجراي أو تاريخ زباو محدرة زجمرن نخالوت زمهرن زبيو أو تاريخ مجزاتي وصعان تقبل سلا زي فلتون أنصار تقونان وصعان بججن التقاليسو عرس محضر مسريتو بسعري عبد السلام لمعاتن عوتن زمزجة بسعر لوت زمهرة ججنا زبيو خوين جنا أو زوان بستفز أما جونس داو كينات تفتصم الليو كم ربطو تفناقيلو لا ولا منو تدفيرو تكالاتو عانيو نمسوات تاريخون زي متن بجزام من محضرنا محضره او تاريخو ابزل على حدا جهلونا ودي غيركم صنتت حزبنا قصيلو الله سلازخونه زلو حداغاتات اللونا بستودب حقا ودادبان ممكاتن لعلاونتنا نمرغاصن وكلنا حزب له حقا منغسنا وسرحنا مملاس بمسرت حقا منغس بزل على تصادفوت نزونا بخباب خلتنا تشمون تميلا هستمر بيت مخرنا نافسو روحكم اللاس مقبار زي سجر أوانا ووسان عبيت مخرنا كخون يقبع يغني اللي ميازي إسرائيل سلستي زيرو شمون تخلتش 10 شمون تعمى تمرت بيت مخر كتم عد قدام في الله دماغ قال سيزباوي أنا حرنا تقراي أثرت تشعنت 7 كلتنا عمى تمرت شرارو استمسرت مغاني فلت بيت مخرنا زي نور كوينو فريسو بربعة تصابعتنا زمرتنا يوم بيت مخري منقستي أفريسومنا تجمّاري ودب تجمّاري بايتو زي ولو خوين تعرفوا كحفزي زخفاء تاريك أفتقرأ أفز حزقوان يلا ناي من مار حتى إن حتى تزالنا بفيدرال المنقست نورو أيتنورون زمناكم سمعوا زهمناكم بلعوا إذا بهالفم سلازي زيد ما عين قورون نبار بيت مخرنا توظيف الصنحة بأقواو تملسو كم حضرنا خلال الله زبل أمنت زلني أنيله كل زدلخو كاو مع خلاي كوميتي ودنا د حواحد جميرو إشكاب ببركو زوا وردا طابيا بستفعلاليو مخنياتات بسندو تسندو
ናተማያጥናሉ ዝቀንና እሞ ድማ ብዘይ ምንም ዕንቅፋት ብዘይ ምንም ሓልኽለኽ 2.8 ሚልዮን ህዝብና ዝመረጾ ቤት ምኽርና ሕገ መንግስትና ብጸላእ ሽርሒ ሓደሽቲ ኢሉ ፈሪሱ ንዝተፈላለየ ፀገማት ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጎስቆልቆል ፀኒሕና ኢና ኮይኑ ግና ሕዚ እውን ንሕና ከም ህዝቢ ትግራይ ክንቕፅል ተኾይና ከም መሰልን ዲሞክራስን ከም ደሞ ከም ሰብ ታሪክ ህዝቢ ትግራይ ክንቕፅል ተኾይና ሕገ መንግስትና ናብ ቦትኡ ክምለስ ተወዚፉ ዝነበረ ቤት ምኽርና ናብ ቦትኡ ክምለስ ሕቶና ክምለስ ሕጊ ተርጓሚ ሕጊ መርቐቂ ሕጊ መጽደቂ ክህልየና ካበይ ናበይ ኢና ክንወፅእ ከምቲ ናብ መጀመርያ ነበረ ሕግና ናብ ንቡር ተመሊሱ ክንርኢ ከም ህዝቢ ትግራይ ብሩህ ተስፋ ይርአየኒ ማለት እዩ ጽቡቕ ስርዓት ሕገ ደንቢ ግዛእ ትግራይ ሒዙ ላተጓዓዘ ስርዓት ሓልዩ ላተኸደ ነይሩ እዩ ለቲ ስርዓት እዚ ግን ክሽርሽሩ ምስ ፌደራል መንግስቲ ኮይኖም ሕማቓት ተጋሩ ትደለሉ ብኣፎም ብኻውዶም ትገዙ ውሽጡ ጥዑያት ላዕለዮም ጥዑያት መሲሎም ብውሽጢ ለህዝቢ ትግራይ ላሓረዱ ላሳቆዩ ተቐሚጦም እዮም ማለት እዩ ከዚ ደሞ መንግስትና ነባር መንግስቲ ህዝቢ ዝመረጾ ላመረቦቱ ልክምለሰና ቤት ምኽርና ነባር ደሞ ላቦቱ ልክምለሰና መንግስትና ሒዝና ደሞ አንሕና ደሞ ላይ ሓደ እንደ ሓደ ኣካል ኮይንና ከም ተጋሩ ላትማየጥኻ ላይ ሓደ ኮይንና ልመፀና ነገር ግን ብጽንዓት لخون بمخته يكون لا مكتنا لا حاجة كن سميرنا كن سرح لنا كن دال لنا يلو لا نزرع بزح قليت أمي بزح لنا وحنا قريب بيت مخري لاو نورو يملس أي يملس كم مكاتعي أي نوسد بيت مخرنا فرم سواتنا تنايو بيت مخرنا فرم مقصل تنايو بيت مخرنا لخلهم محوراوس أجمعتنا لا فتح زمسة بيت مخرئيو فتحاو الذهب بيت مخرئيو بيت مخرئي دما نقال سهز بتجراي بناي قال سهز بتجراي وسئيت زمسة كافتوم كنصورم زي خيل مسفنا وسرعة توصي بقال سهز بتجراي زقوم بيت مخري عال مسرة المعات عم محوراوس أجمعتنا ولا فتحز أنا حي السيتو ونزي فزز أنا حنو لزلنا بزناي خز جزياوس أجمعت مز بيت مخرجي لاودنا ورا كملسيو تبلت له كملس له حقتا توصيو دنبتا توصيو لاودنا ورنا يو بل عندما تعامت زيك نقلنا له وانت حقاو بيت مخري محاوراتو أصدقو زريا ملش ناي كله محوراوس أجمعتنا فتح عن تقينو اتزيكات إنه لزلنا بيت مخرنا لاو نوروك من لسلو زمبال خلاتنا كنو لازقبنا أيو نايز بيت مخرزي زودي زنيو كور هزبي زودي نيو كور هزبي بيت مخر ماله زودي زل كبر هزبي مالتيو نايو على آلات نايو على حسابات نايو على سو أو مسلات نايو على ديمقراطية أو مسلات نايو على إيكونومي أو محور أو مسلات زفتح بيت مخريو لقال هزبي تجراي أو قدامي معرف أو كلام معرف خزوجنا جات من نازله إذا كي يقول لنا أيو مؤخذ زخنا منجستي لودو حوحاتن لمنجستن اللي هزب تجرينا ما أخوي لازم نرح سكاو زخنا حق دم بوصيو لاون ورك من لسلو تمن نتلنا تخكليو وقتاويو كبرت يا بالله مسرح أيو بيت مخري نايستو كايو لا صرح له موصيو عادي شكوان لو علنا أخوي الناس كل لا تون خدان لي نورن لا خدان إحنا يلنا بمن بحق مسرت بز حق زي ماتي خزون ملء بملك استغل ولا خلو سلطان بيت مخرج لها كون ورث لكات له الشيء اللي خايك له من دانو مسرحات في اللطيا تقمي طاي حق منقست حق منقست اللي تغير جن بوت حق منقست زي التو هاو سلطان ون عند حلي المع خوينو حالفنت خاي سلطان خاي بلا على الكف بيلخا هزي لا بدل خام خان ممكن تهجوي خونه زتوظف بيت مخرنا يملس بيت مخرر زي ولا عادي
ክንፍ ዘይብሉ በራሪ ማለት እዩ ዝመስለኒ ትኽክል እዩ እዚ ሶ ግን ብኣየር ክኸይድ እየ ተይልኻ ክንፍ እንድሕር ዘይብላ ሞተር እንድሕር ዘይብላ ይትጓዓዚ ከረዳደና እዩ ኣብዚ ክንብል ከለና ግን ቤት ምኽሪ ዝተመረፀሉ ግዜ 2012 ዓመተ ምህረት እዩ ቤት ምኽሪ 5 ዓመት ስራሕ ዓመት እዩ ዝብል 5 ዓመት ስራሕ ዓመቱ ኣብ ክምረፀሉ ዘይኽእል ግዜ እንድሕር ኮይኑ ድማ እንታይ ይብል ቱ ተርሚስ ይብል ቱ ተርሚስ ምክንያቱ ምምራፅ ኣይተኻእለይ ኣናርክሎ እብን ካሊእ ጉዳይ ኣሎ ስለዚ ኣብዚ እንታይ ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ 2 ዓመት ወሲኽና ኣለና 2 ዓመት ወሲኽ ግድን እዩ እዚ እንታይ እዩ ሕገ መንግስቲ እዩ የለያ እቲ ዓዲ ክመርፅ ፎር ኤግዛምፕል ሶማልስ ከምኡ እናሸጋግረት መፅያ ነይራ ሶማልት ኢትዮጵያ ማለት እዩ ሶ ሕዚ ኣብዚ ክንርኢ ከለና ከም ትግራይ እውን ዘጋጠመና 13 ዘጋጠመና ወራር ቅድሚኡ ዝነበረ ናይ ቤት ምኽሪ ጉዳይ ተወዚፉ ዝነበረ ምዃኑ ንፈልጥ ኢና ተመሊሱ መንግስትና ናብ ስልጣን ካብ ዝመፅእ ብዙሕ ግዜ ገይሩ እዩ ኣብቲ እዋን እሱ ዝተወዘፈ ቤት ምኽሪ እንታይ ኮይኑ እዩ ዘይቐፀለ ሓደ ሕቶ ኣለኒ እንድሕር ብውዕል ፕሮቶርያ ዘይፈረሰ ኮይኑ እቲ ቤት ምኽሪ እሱ እንታይ ኮይኑ ዘይቐፀለ እንታይ እዩ ኮይኑ ሕዚ ብ2018 ወርሒ 8 ዕለት 23 ናብ ይመለስ እንብሎ ዘለና እንታይ ስለ ዘጋጠመ እዩ እንድሕር ዘይፈረሰ ኮይኑ እንታይ ኮይኑ ዘይቐፀለ ዝብል ሓደ ሕቶ ኣለኒ ካልኣይ ሓደ ዓመት 8 ወርሒ ኣሎ ሓደ ዓመት 8 ወርሒ ኣሎ እዚ ቤት ምኽሪ እዚ بمسرة حق منجستنا ورحلتكم سوملتكم اندحر كوينو تايبل سلازي كم حدش مرجع يزكاي يديزول تخلت مع عمتون ودينا تحمشت عمتون ودينا لنا سلازي في زولو تقبل النوتو تايو بمحاورنا نارنا مسينا هنا أو حادينا مسينا بات مخرين ملس دعاء ملسي بات مخرين تتملسو سلطاننا يهزبي يخوني سلطاننا تحديقنا سلازل الناس سلطاننا بزنوري ملسي بات مخرين لا يوكلو وردا بات مخرين لا يوكلو طابيا كمر رحي خيلن نافزيهم متملسنا نافتم مرارحانا نملسي خالي ترقم يولن قد يوسلز فرسة فتحسينا بكونسلية بقلينا تعالى سلازي بوكلتنا غيرنا جين اتي كراغا قصنا زخيل اكال اتي مناي مكريبة انت تملسو جن كلهم كمالو لنا بزخيل من قدي كمالو لنا ايناتنا طياق حزو انت توظفا بات مخري ملس كن ملكلنا بزوم مغنيات اسديوم يوم بخالي مغنيات يكونن مسوعة كقاط من ناري نزي امس ملسنا كاكل تشح 10 سلستن هو لماط من قد يلن كتقال استلخا لماط بعزة يلن لماط من قدك تخدو من قد يلن كقاط من عوا زوم كقاط منا كلو جن كمي كن فتحهم بالنخل من قد إنا كنو حال الزقبنا سلازي تبت مخرجين سلطان جن نايهز يخون بقى نايهز سلطان ما بهزمي مرس بمثلنا كمرحنا زخل سبسي نقامو بأقبابنا تمديو موس إن هذا عمت هو من مخيرو من مديوه كمدو كلنا هذا عمت تحدث إن هذا عمت تزاز كوكله وكيلات حوحاتون خد نيرة 5 تدمر حدا بينك خيدين ورا سلازي نزيسي كم يكون بات مخرين ملس بات مخرج صقم اللوده ولا تاخوينو نسون كفتها فلتي كحمس مسحمس مسلوا تمليست زلوا جن كقرب زخل من قدي تعرق أصل اللوه سلازي يغني اللي سلسمع هون وديه هذه مخنبتينا بيت مخري كتما عد قدام مخنبتي إناتنا نينا رمانتي بالتفعل عليه ملكة قنينا لنا زاخبا هذا نحنا نبلنا مريرنا إنا نبلنا
مريرنا حزب تግራይ بريسنا لبدلنا ليبلنا لجبرنا ليبلنا ጽንታት በዚህና ሰቢ ሞተና ለፈቆደ ኬንዳ መንግስትና ክንምለሲና በመንግስትና በቤት ምኽርና በነበረ መንግስትና ክንመሓደሪና ዓርስና በዓርስና ውሳኔና ክናዕርፊና ኢና ንለናሕና ውሳኔና ባዕና ክንዕርፊና ስልጣንና ህዝብ እዩ ወጎና ህዝብ እዩ እትነበረ ቤት ምኽሪ እትነበረ መንግስቲ ይምጻላ ቦቶሞ بدحريت الشاراشيرو بحساب دقنا لاب حزبي ورد بعلو حفاش حزب تقراي كاستخاقل إذا هزقين بسالي مالي بقرمم شرمم بقزيا من محدار بقزيا من محدار بقزيا من محدار لا تبهاله قزينا ويحنا عيو فايدا يقننا لي ترفي يقننا لي انترفومات انترفكي سارة حقي لا يولو يا لبل سلا ليبلنا لنبرنا منقستي نبرنا بيت مخري لابوتو يمسا ينال بلنا يناسناي 3 عامات ملو 3 عامات ملوس بقزياوي وعلبو لي ترى يستقنا بسيستم قيو كل البيت مخرا فريس خاص وعلبو لي ترى مسريت خاص عدامي 4 كيلو خوينو سروح الله سرحه نامان مسيلو وهزب تقراي ناقا دوخن دحرناقا كوغحلنا ناقا دوخن دحرناقا تفانا قالب عدنا مربتنا كنا عدتلا بلا أفسقاي منكراي بيسوو كلا نحنا هزي بتالي لدق أنستيو عدتم سوات لا چقوانا ناقادم چقوانا بعداو چقوانا كنملاسينا دارقا مسلنا لين الرقا قتلو بقلوات مسلنا مسلنا فلوت معرنتنا فلوت تقالسنا له قالسي حاسس له سلازي نحنا تعينا نبلنا تو نبر بيت مخري تنبر منقستي يمصا تونزي في زنبر بيت مخري نابوتو يمدس شخرنا زيع ابزيا تبقيسنا عينا كنزارب زقبنا تملس لا يتملس سلازي بستفلالي من قدي صقمات قدم حزي كهليو خليو تونزي فزبها النقاط قالاتكو تعاطفو مالتو واي ناي سيام راح حاون تايدي زبله انا يفلط اي تحولت سمون من كم زافرسا يفلطن بيت مخري كوي بوينا ملحس كتقوم لا زدليو بعلم عصيفهم وا ناي جزاوس كاكا جزاو سريحه جزاو انت هادي تقبر بتخكلون تدري خفاح يا بللخه مسلون اخلون تدري عصيكا كم جزاوس تركب نغرت تاوانا زرخمنا جا تطيتيا تاقح السكعه بتفلالي نغرات سريحه اديتات وديان حزب تግራይ توديو جزاو منغستي استبتخكل كم تغارو انتاي لو طامصينا انتاي خمس زي مو تاي لو طامصينا وطيت ما صبطو كويا اطط نابلخنا توغا اخنا حلخه بغنبار خاطو سطح نزازي يبلا قنزا يبلا طميت كن ناتا حلبخه ناتا سرقكا ناتا رغزخه زي عوي موت قلت غزي موت كم ناتي معناتي سلازي تمسرتاو نغا كرايتو خوينو حق متخاص يكونه كامنا كللات كامنا حجرات بيت مخرم تمرصكو شمنتا يو انتاي كلتا شيحن كساب حزي كلتا شيحن كلتا كساب حزي حسو ناتنا كل صنحيو نات ابياتاتنا ورداتات واي نمنتا اي تعاوي تونزي في الصنحه اي ملس زبن نغرات نزارب لنا اي ملس زبلا يلي تحت دناو يزخيد برقصنت لا تحسينا ناموتنا نكمت انا كترجمت لكم كمت انوان السيتي سبعي ده حزت يخن بيناتهم نتزرفت ورقا يله قال يله اتحنقت تنبر كوم يزو ترجمان سلازي بزو مسرت توزيو فزنبره بيت مخرنا نبوتو يمدس حقي كراغاغصيو حق موصيو
حقو ترقوام له فتصام له بو مسرت مسنا كراغا غصيو زفرح تونزف بيت مخرنا بوتو يملس كبحال تولس زفرح حساب يله ادو تزفقه سكو اذا عبد زله تحتاتነት كراغا غصيو فلخلخ كو تجميرني سونا دافتح حق نتو فلخلخ سلازي سرعات زيبنا عينا صنحنا حيدن سرعات كسفن يو مستبهده بعلا توتف بفلاي خاز لا على واي زلو خنتات حزي مسارتها ونجد تتقليلا بيت مقراتيها وده قوائنا كايدنا حس ساينا كنوس تونزفنا بوتو يملس أما قنتي قاصيريك قواس تمشي يونز مصني يلي نجزاي كاتي زياناتي دليلتيا زخ من الجورو حق موصينا زنورو كملس علوه بشاطريو نين سمو نجر نيديو زي تجبر نجر كو يلين زي تنجر امبر اب تقرا زي تفصم نجر دنيو اتم حوات منجاتات خوينا نين ودا خوينا اينامبر زي تجبر نجر دنيو حزون نافتي تونزي في زنبر تعصي في زنبر بيت مخرنا ناو صروحيتو يا انيل بلاس كبهال تلا و عند خنا خاين صبوق يملس خفيده كل المخريات تاي سلا زخنا يو لا ودا قالات العالم ايزم سوعات فره صنيع زي تقالسه تاخينو صنيع زي تقالسه مزنت دليو كلع دليو حديقو وطنطيننا نهزب تግራይ زي حاسول خينو نهزب تግራይ زي دل خينو سلازي تاخينو همتان عبزيان قالسالنا يودق لا ودق لا تلعاله هام عقير يسرحه عبزي اخوينخا هزير سرحه هزي زغبره مكتتال نهزوخا حاليكخا زي مخاد تجارو هم حد خوينا مكيتنا نايوعلنا منجستين زوزو انت تطفئ كوركيمنا انت تطفئ أريمنا نقصلو النورو ده نوعلنا تزجيرنا بنا ديسابا زنج كنمرح أين دلي خزون أين دلي خزون أين دلي لقد سألون أين دلي حرقوس كجاتمي خلي قال سيو منور نازي منور حتى يلمس السادما لك حمزة ناخذ شيء عسر سلستي حدا خوينا لوص أنا يا تجمعت حبيرنا موسى حدا خوينا موسى حدا تزي خوينا جن لقيت منا مكراي سقاي فلوتيو جزياو من قسم استمسرت استعينا رقينا هذا تقرأ تعينا تتقيمنا هذا تقرأ زاكو حياة راح تعرفان بي بزدلنا يو ايكونوميكال محوراوي بوليتيكاوي تراقاق عيرا خبنا تحادث خري لا ودب مس ودو الخوري لا بجزياوي هم الخاي قصلي خزي تايدا حدا العري كعري القصلي ليه قصل لما ملكك حز زوا منقستنا خزون بيت مخرنا توظيفو نيره كملس علو ليفل 4 نتي تستخبره بيت مخري لقموط حساب لانشراشور حساب توساخ حساب للني يغني لي كافتم وعلى بريتوريا كفرارو ملو كابل تجور حدا مسرة المعات كيلي تمازالتنا لابوتهم كملسو استورر بوتانا كملس وزته زياتمو عمونغو ودحو وحتن ما خلاي منقستن مدار درت أكلات عمونغو أم خوينم وعلت فراري مميو إذا وعل بريتوريا بتجارت كالرأي كله كساب خزي بوجن فيدرال منقستي عاوز إتيل بحال ما فتسمت يرخبنا لي توم بعال وانا لخونا
ህዝብ ትግራይ ህዝብና ናብ ቦታና ከይተመለስና መሬትና ናብ ባዕልና ከይመለስና ክሳብ ኸዚ ኣብ ከቢድ ፀገሚ ችግር የለና በዓል ዋና ፌደራል መንግስቲ ኢሉ ሰላማዊ ሰልፊ ተወፂኡ ድምፁ እውን ላስምዕ መፅኡ እዩ ስለዚ ጊዜያዊ ምምሕዳር ካብ ተቋቋመ ጀሚርና እቶም ሰለስተ ኣካላት ለጊዜያዊ ምምሕዳር ክመርሑ ካብ ዝተባሃሉ 50 ትድመር ሓደ ውድብ ሕወሓት ካብ ተቃወምቲ ፓርቲታት ካብ ሰራዊት በብደረጃ መልስላ ተዋሃቡ መፅኡ ኣብቲ ናይ መጀመርያ ጊዜያዊ ምምሕዳር ምጥያሽ ጀነራል ታደሰ ወረደ ሰራዊት ወኪል እዩ ምክትል ፕሬዝዳንት ክልል ጊዜያዊ ምምሕዳር ነይሩ ሰራዊት ወኪል እዩ ካብዚኣቶም ዝተፈጠረ ኩነታት ንፈልጦ ኢና ህዝቢ ረሲዖም ስቃይ ህዝቢ ረሲዖም ጠንጠነልና ኢላቶም ህዝቢ ትግራይ ዳርጋ በረኻ ደውርዮሞ ልዑል ሓላፍነት ለሃወ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ምንታይ ነው ንፈልጦ ኢና ኣብቲ ማእኸላይ ኮሚቴ ብዙሓት ሓሳባት ተላዒሎም እዩ ንሓሳብ ኣፈላላይ ክሊ ናይ ኣረኣይ ኣፈላላይ ግን ኣይነበረን ናይ ውድብ ሕወሓት መስርሕ እውን ብዙሓት ሓሳባት ይንሸራሸሩ ላ ሓደ ተጠሚርካ ምምፃእ እዩ ማእኸላይ ኮሚቴ ኣብ ከተማ ኣክሱም ሙሉእ ብሙሉእ ብሓደ ድምፂ ኮይኑ ካብ ዝተመያየጠሎም ኣብቲ ሰነድ ካብ ዝሰማዕኹሞ 4 መማረፅታት ቀሪቦም ካብቶም 4 ጊዜያዊ ምምሕዳር ንምጥያሽ ተባሂሉ ተወዚፉ ዝፀንሐ ኣብያተ ምክርና ናብ ቦታኡ ይመለስ ልብል ብሙሉእ ድምፂ ኣፅዲቖም ወፂኡ ሎማዓንቲ መደምደምታ ናይቲ መማየጥ ሰነድ ኣብ መላእ ትግራይ ቤት ምክሪ እናካይዶ መማረፅታት ንቤት ምክርና ካብ 4 መረፅ ልብላ ይኾነ ይቐርቡ እዩ ካብ 4 ስታይ ይሕሸካሉ ሓሳብ ክለዓል ክእል ኣብቲ መደምደምታ ዝተዋሃበሎ ፅንሰ ሓሳብ ብድጋፍካ ብተቃውሞካ ብድምፂ ተቆ ተረጋግፀሉ መድረኽ እዩ ስለዚ ታይና ልብለና ቤት ምክሪ ክልል ትግራይ ፈሪሱ ኢሉ ኣብ ዓንቀጽ ይኹን ብሕጊ ኣብ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዝተፈረመ ዝተደንገገ የለይ ጸልእት ግን ብሽርሒ ቤት ምክሪ የለይ ይብሉ ኣለዉ ቤት ምክርና ግን ተወዚፉ ኢልነዳም ተበቲኑ ኢልነዳም ኣብ ቦታኡ ኢሉ ኣሎ ክምለስ ኢሉ ኣለዎ ትማልታት ይገልጹ ነይሮም ዝተኸበሩ ኣቶ ጣዕመ خساد لي ول بيت مخري إننا تزوعنتنا كوردا كساب طايات آيات مخري مس حلف زلفو كساب زعل زياي كايدا نيرن كل البيت مخر جنيه بالناي لمن تاين ملس لنا حدا كل البيت مخر انت تملسو حتى النت يسفن آيات بيت فردي وانا اوديتر مرخا حفاشات بتسند يلونيو بهزبي كشوم الناتوغون بول كسات يشوم لو بعد تعال سلطان هزبي يون هزبي نركب حدا خالي كفت سند كلهم استراتيجيك عقمتاتنا تتقيبنا زخونه بوليتيكا فالالاي كلي زخونه ودوات كلي يقولوا اب هزبي تግራይ رايحه زي الدرادر ናብ ቤት ምክሪ ይቀርብ ቤት ምክሪ ለመረጽክ መረጽ ስልጣን ስና ህዝና አባያ ቀመደም ደምታ ስልጣንና ህዝብ ይኹን ቢፊርማ ኮን የለ በሕገ መንግስት ትግራይ ንገዛይቱ ዋና አጀንዳ ነው በሕገ መንግስት ትግራይ ንገዛ ስለዚህ ከዝውን ቤት ምክርና ናው ኑር ይመለስ ኢሉ ዝደምደሙ ማኸላይኩም ተ ኑርን አግባብን ኣብ ግዚኡን እዩ ካሊ after ሰነድ كاوتهم تول على حتتات نيرم ديفاكتو ستيت دينا كونفدريشن دينا زي خال ايسال سرعنا نخدم يعني ناي مجمر حق سرعتي تطو يبل دمص كلنا فيدرال عرس وساننا بهزدنا نراغز خال اي درجه يكون نخل خاز منغستنا تطو يبل اتحق موصص يلي كويلولو حق فصام ببدرجه نيو حق ترغمون نيو حق موصي ابيات بيت مخرجن يلي منغستنا تطاو كل
ስለዚህ ካብዚ መሰረት ገይርና خزون ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብ ህወሓት ለወሰነ ውሳኔ ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብ ህወሓት ለወሰነ ውሳኔ አቦትኡ ለሎ ውሳኔ መንግስት ያለና ካብ ዝተበጊስና አባላት ቤት ምክር ከተማ ዓዲ ጉደም እቲ ብማእኸላይ ኮሚቴ ዝተወሰነ ውሳኔ መደምታ ሐሳብ ዝተዋሃቦ ኣብ መወዳእታ ብድምፂ ክጸደቀልና ኢና እንደሊሞ ለዳም ወጽኹን ይቀነለይ ክብረት ያበለይ ከም አባላት ቤት ምክሪ ምቋም ምድጋፍ መሰልና ይግን ናይ ላዕለዋይ አካል ክህልወኩም እየትብለና ተለስ አንጎፋልና ንቅበል ደጋፍ አካል የለና ተፈላለዩ ሕግታት ላውፀ ይህብና عقم عدي سلطنا لزتخبر آل بيت مخريهم بعد تقلال دما كم تلتجلس أبناء وعلي بريتوريا عنكز فريسو بيت مخري البيل يلن سألت بلو على الوجن بيت مخرنا هذا شيء شيلو وعلي بريتوريا عندنا منهم ربح يرخون على مالته يخوني أما جمريا سلام تنفيسنا هنا لو على الحضر اللام كل كلاجن أنت تخوين موداتو كلنا قال عصوا خوين ጥይት ዋላ ተጠውን ተበለ ሁሉ ዓጺኻ ህዝብ ትግራይ ካብ ስቃይ ላይ ወጽ ኮይኑ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ኬንዳ ኮይኑ ሰፈሩ ህዝቢ መሬት ትግራይ አይተመለሰን ብልብል ይሞ በዚህ መሰረት ገይርና አንተውቡን ይለኮየ ኣብ ህዝብ እኮ ተማያጥናልና አሉ ዱ እኮ ተማያጥናልና አመራር ሐኮ ተማያጥናልና ለማ አንተ ድማ በትግራይ ደረጃ ስርዑ ጓኤ ልገብር ሲሆን ንጹጽ ጓኤ አርህና በህጹጽ ጓኤ ላ ካልኦቱን ሀሞየን እንዲያም ቅድመና ለወሰና አለዋ ሚዲያ ስለልትሰሙ ኣብ ካሊ ከተማታት ቤት ምክርስ አብያተ ምክርስ ቤት ምክር ክልልና መንግስትና ላው ኑር ይመለስ ይለን እድመን ለወሰና አለዋ ግን በትግራይ ደረጃ ክምራህ አለው ስለልተሃለ ለማ አንቲ ሁሉን አብያተ ምክር በትግራይ ደረጃ ርኡይተን ይعرፋሉ ስለልተሃለ ይሞ አነ ብዙ ሐሳብ ተቃውሞ አይሰማሁን ዝሮ ግን بإيد الرجاجسنا عفاش محورات الزي حساب ناي من جلاس ناي من شرشاري للكمبر إيد ناي موسى بزيد مسي يخم تساتفو سلزي أيام محاضر تون أولات بيت مخرج نحل خونهم خمو راح أول بيت مخرج خون أيوب بإيد لدق فمو إيتي ما خلاي كوميتي زوجسنو نبار بيت مخرج لام نوري ملس النبل بإيدنا الرجاجس إيدنا اللعي نورد دمسة تاكو حدا ايش حدا دمسة تاكو صديق الله يغني لنا سالال سودبك عالسنا صنعات دما جينوسايد كنت كبقع كلهم افلالايات بزتن دردرن كفتحوا علامات زغبر اسمع فريتاريال كفرم خيلو يو سرعات بلصقنا نتي هزو تግራይ عرس محدارو نمرغغات زكايد مرصا كم حمق مرأيا وسيدو سلازنبره ناي وشتنا شرحي تحاوسن من انت سلام كبهال حقاوي بيت مخرنا تونزيفو كصنح هزو تግራይ بغزا ممحدار كمحادر تغيريو ازيد ما هزو تግራይን مريح ودو هزوا ويانا حارنا تግራይን نسلام زلو قربنا زرغاغص እዩ سممع فريتاريا ولا كا نمخاته زغدنا نطبታት زكاتته انتخونه هزو تግራይን مريح ودو حوحاتن نسلام ካብ ዘለዎ متكلاوي امنت ممغاس واغا እናخافለ እውን انتخونه ተፈጻምነት እትስምምዕ ዘይተሐለለ ጻዕሪ ክገብር ጸኒሖም እዮም በዚህ እውን እቶም በወገን ትግራይ ክፍጻሙ ዝተጣቀሙ ጉባአት ብምፍጻም ገሊኦም እውን እድሜ ዝተጣቀሙሎም እዋን ብምቅልጣፍ እንተፈጻምነት እቲ ስምምዕ ዘለዎም ተበግሶ ብተግባር አረጋግጾም እዮም ስርዓት ብልጽግና ድማ በአንጻር ስምምዕ ከም መቐጻል ነቲ አዋጅ ጀኖሳይድ ዝተቀመጠሉ ጸኒሑ እዩ ብንጻር እዚ ድማ ንሕና
ኣብዚ ህዝቢ መንግስትና ንመኻተ ቤት ምኽርና መሰረት ርእሰ ውሳነናን ንዝብል መሪሕ ሓሳብ ዝተሳለጠ መድረኽ ዝተሳተፍና ኣባላት ቤት ምኽሪ ምምሕዳር ከተማ ዓዲ ጉዳይ ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ንምምላስ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ ኣመልኪቱ ንዝሓለፈ ውሳነ ብዕንቆት ዘቲና እዚ ዝስዕብ በዓል 6 ነጥቢ ቅዋም መግለፂ ብምውፃእ ውሳነና ኣረጋግፅና ኣለና። ቀዳማይ ማእኸላይ ኮሚቴ ውዳበ ሕወሓት ዝተወንዘፈ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ ናብ ስሩዕ ስራሕ ንክምለስ ዘሕልፎ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ከም ህዝቢ ኣንጸላይሉ ንዘሎ ሓደጋ ህለወና ዝተረድአ ህዝብና ምቅላስ ማእኸላይ ክህልዎ ዝገብር ውሳነ ስለ ዝኾነን ተግባራዊን ግቡእናን ክንፍጽም ኢና ቃል ንኣቱ። ካልኣይ ማእኸላይ ኮሚቴ ውዳበ ሕወሓት ዋላ እኳ እቲ ሓላፍነት ናብ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ እንተኾነ ኣብ ኣጣያሺ ፈጻሚ ኣካል መንግስቲ ትግራይ ንኩሎም ዓቕምታት መኻተ ዝሓቐፈ ክኾን ከም ዝኽእል ዘቐመጦ ኣንፈት ንህላዊ ኩነታት መኻተና ዘገንዝብ ዓቕምታት ውዳበና ንዝመፁና ውድሆታት ክንምክቶ ዝኽእል ውሳነ ስለ ዝኾነን ተግባራዊ እጃመና ክነዋፃ ኢና ቃል ንኣቱ። ሳልሳይ ንዕውትነት ስራሕቲ እዚ ኣብ ፈተነ እዋን ህዝቢ ትግራይ ንምምራሕ ሓላፍነት ዝሽከም ዘሎ ቤት ምኽሪ ትግራይ ካባና ተፅቢት ዝግበር ኩሉ ክንፍጽም ቃል ንኣቱ። ራብዓይ ማእኸላይ ኮሚቴ ውዳበ ሕወሓት ምስ ስርዓት ብልፅግና ዘለዎ ኣፈላላያት ብዘተን ድርድርን ክፍትሑ ከም ዝኽእል ዝሓለፈ ውሳነ ንመትኸላዊ እምነት ህዝብናን ውዳበናን ዝኾነ ሰላም ህዝቢ ሕዚ እውን ዕዱል ዝህብ ስለ ዝኾነ ካባና ተፅቢት ዝግበር ኩሉ ክንፍጽም ቃል ንኣቱ። ሓምሻይ ሙሉእ ኣብ መላእ ኣብ ውሽጥን ወፃእን እትርከቡ ህዝብና እቲ ንዓመታት ዝተቓለስናሉ ክቡር መስዋዕቲ ዝኸፈልናሉ መሰል ዓርሰ ውሳነና ወሲኽና ንምርግጋጽ ኣብ ዝግባእ ቃልሲ ሎሚ እውን ከም ሞትራ ውሳናይ ትራኸብ ከም ትወፅእ ንተኣማመን ንሕና ኣመራርሓ ውድኻ ሕወሓት ድማ መሪሕ እጃመና ከም ንዋፃእ ነረጋግጽ ንፈቲ። ሻድሻይ ንብሔራዊ ህላዋና ረብሓ ህዝቢ ትግራይ እትቃልስ ፖለቲካዊ ውዳበት ትግራይን ደገፍቲ ቃልስናን ኣብ ንምርግጋጽ መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ንገብሮ ቃልሲ ኣብ ጎድና ኮይንኹም ደገፍኩም ክትገልጹ ጻውዒት ነቐርብ ቃል ንኣቱ።